Is that all for me? Well, thank you. Good afternoon. Why? I love hearts. What حالي في الليل أخوني. What's up? Why? What? ونقول لك كيس؟ أنت من دار لزخلو. أنت حالي في الليل أخوني. بل እግዚአብሔር ይባርክኩም. እግዚአብሔር ይባርክኩም. Oh, thank you. من يخزم زلو الشمل يريوني زلخو. Oh, thank you شكر. ود عسب. نيلوكم رجعت اسمه يتايلو حدا ودو تسينس أبزمت صارلو مع تام بسنجر. أتستر لي أنا قالو اللايف. كل سبس شرقير لي. كل جزء of course فتاونت الآن لك موي تايلو تسيني. Why ما تكنا أنا يموت موي تايلو تسيني زودي ودي يقال I don't know maybe أنت كبر هذا بس ها أنت كل سبات عيه كنا زلوا بزعلمنا ويقول رحمنا قلت لهم لكم عاد نفاس بزي قدس أنا جنس لزلوا خصي ولا عند صغف زبلي بلي جندي جن من أنت فريد أن علو هذا لا سكرين شات جيران ولا تي فيديو قومنا بتناتي سرد وأنا جن وإذا هي بلوك مي وأنا قدم بلوك جيري مستني نعيرحن ما سيد فلت أن سبع لوندو تيم زفوتون وحدة سزخون بيوت ولا عند الشغل يا بالليل صدرا يركب جلنا زيوم صدروا ما بقال زلوهم تجبرجن حق ضربة حما خون خالوت not for me ما هذا جابر مسجن أنس ولا عندي مصدق الله مصدرا يرهب شجر يا بالليل جن زيوم قالوت مش هلول كا صدرا بيتهم زي رخبو جلبله نعانك فوق خون خيلي انتك خفته وأنا مالت عارلي كارلس كم مجبرهم جن تسبسي إن حرت تسدوا لكم أي تسدوا مالسي أنا ستريوني هم علقوا بلايف إجابة ربز بلن ساعات بتصو عنك خيري I don't mind مات حججن تتصبط سل خامك عمل جبرة خيلان هيدا عند جوام عم جرا خلقكم قاعد جبرة نمبر زيادة أشكرنا ميسا كات السحبة ليس إزي ما يسو كنجوت جيرو عشا خينو دعلو فقر حيزوا خيكون قال فتين خيكونكم جيرو برسول كارو لا أقبري العلاب بالكارسب anyway it doesn't matter حانت جنك بالدليل لخو مشت قا كأتون دي حاسبة نيرة عجيجن I'm relaxing here so قال نجار كأخنا بلكم هنا مالتي دك عدي ماري حاجة ماني خاز بحال قالي شو مخمانا يفطوني الرأينا زلا تايز بحال ألبو قال دبل ود ملا زينا ودي ولا قال ملا يدبل أنا هاتكم حيزة أنا ناقري أنا دك عدي تايز بحال ولا عندي كجج فجج ينبي زابر كام مليسي تجابر خزبك مثلني أبزهانة انتي قبل دللو ما عندي كل الفيديو غير له هو أي رأيني ها مثلني صبو أصل غيروات عشنا تخا أكاد تخفوا قال كفوا تغير السبكة واي تايزوان الدالة زيابل صبو تغير راو إذا شكرنا لهم من يوم داخل إغنور كقبروا بزوانة على أخلت سلسلة نجارات قبل الزدلة مات أنا هو الجزين نريد من دي زبل انتي كعبة تحيفوا إلى تني من يخم إلى سددت له لولي لا منكم زخانة ندعي انتي اللي تحيفوس قبلي بيازلو ودي تحجز ده أنا بانك علم دي نعايز ملكة نزوات عقمي يزقبور قبر مبري أنا معس UN كوينة خاب اللي بيحسب كوت
ኣይዝርዳእኒ ማለት ምናልባት እሱ I don't know ፋሚሊ ነይሩ ሞዲዮም ከም ኢሉ ሓቲትኒ ነይሩ I just don't know ወይ ስቱዲዮ ኣብ ሊብያ ነይሩ ይፈልጥኒ ኣብዚ ጽዎ ዘሎስ ገንዘብ ክትብል ክንደይ ቆልዑ ኣብ ባሕሪ ከይፈለጡ ዝጥበሱ ዶ ናይ ሊብያ ቀደም ሸሪላቶ I just I don't understand ኣነ ሕማቕ ናይ ሰብ ከማነ ገይረ ይፈልጥኒ anyway ግን ምናልባት እዚ ወዲ ወይ ፍቕሪ ሒዝዎሎ ወይ ከዓ ግበር ለይለ ድሓገዝ ክኸውን ክእል እዩ ኣምላኽ መስገን ሓዌ ኣነ እንተርፎን ጽቡቕ ንሕማቕ ሓሲበ ይፈልጥኒ ምናልባት ታ ድራማ ካርኢዋ ከይከውን ቀደም ድሰርሓ እኳ ነይራ ምሽ ኣብቲ ናይ ካምፓላ ገለመለ ኣብኡ ሕጂ ርግምቲ እሞ ኮይነስ ከምኡ መሲልዎ ከይከውን እምበር ከማይ ድጥዕም የለን ክሳብ ሕጂ ሆላንድ ሙሉእ ከማ ምገዛእኽዎ ነይረ በቲ ድሰርሖ ግን ማዕረ ከዓ እትያ ጽቡቕ ኢደይካ ኣላ እያ ስለዚ እንታይ ገሪምና ሃይ ኣሜን ዴር ማማ ይገርም እዩ ብጣዕሚ ዘገርም ኣስኡሉ ሰብ ኣኪዩስ ክገብረካ ግን I don't mind እግዚአብሔር ቀረበለሉ ምክንያቱ ነዲኡ ኩፉ ኣይትስማዕ ብናቱ that's the best thing ግን እትዮም ሓሲብኩም ኣብዚ መሰንጀር ሰለር እንታይ ሞር ባህል ዝብዝ ዘሎ ዝናይ ቲክቶክ ኣይትሽግሩ ኣነ ሃለኹ ኩሉ ግዜ ኣለኹ ክህሉ ወይ ድማ ኣምላኽ ኣብ ዝበለኒ ሰዓት ከዓ ከይደ ሽግር የለን ይዘሪኻያ ኣብዚ ሰደዳለ ያለዋ ኣነ ማለት እሲ ክስታይ እኮ ግዜ ኣምላኽ ይበካ ይመመሊሱ ድሕር ከምዚ ዝረኺቡ ሰብ ይበካ ኣይደማይንኻ ማለት መሊሱ ደይ ዋይ እዚኣ ጽቡቕ ትገብር ኢሉ ከዓ ሰብ ጽሕፍ ኸውን እምበር ኔጌቲቭ ከም ደይ ጽሕፍ ርዳእኒ ያ دحاني آمين عين كم زنش وزول صالت نجارنا ليت معلت دا عين حسد كده فافين اللي ناي جن قالوا مش حر جزي انتيو أنا زرد أن ندحر سب سويلو بهاور تنكي في كاجلة there is something wrong with أم حجز قلتي هاتقبروا لهم نتيوم سبات يوم مشالو تصبوا زحلفو يلون نرينا أبعلتها من نوابرهم هم أنا براز نوبرو لهم سازي ندحر حنسب أنا أحجزني ليو بأني من أنا أحجزني دبلوم كأنا من مسيلكم دك عدزي أوفيشال خجلته بزعبا أنا immigration بزعبا أمريكا عقبا حتى عقبا يهبوا رجالته يلومني I will never dare كم زي خمسة قبل ولا أنا من تحاول ورد حاول بيهم I don't want to do that ما هاتوس ناتي سرحي عقبا حتى دي حتى تني ورقة كبودي هيبون بتعتاريه يزوها كوميرون إذا حتى النسب بفتم بمنهم تأمرين الجرني that's why maybe حر سبات كحرق وزخوله and that is my ناتي سرحي محلن تحلن زات والله أبكوبيتات عينت جمالك كمان يدلني أنت تخالق جن زفوت تخفلت أخذ لك زي حيزبل سلازي من البعض كومي لخون هيون ورقة هولندا ما تصير نخون أنا قا كنت أحق تزاري خون تاريخ كايزو هو كان زخل أكان نمبر أنا زخل لايك كلني ندحر اللي أنا حدا سب يحرر of course سلازي حججن سلامنتا يقوم أنا سي إنجليش كون كلش زيرد أكم دي خوينو ولا حرر ولا تايدا ولا سنتايو حرو زي كل جزء دزارة بولو أبزن ولد تتنقى أزبل أديتات قلما سلامتا يكون شلل تبلونعو حجب زي أسي كم يوم أقول عد انتاي ما seeing is believing مرأي مؤمن أنا بكم إزامن مرأي مؤمنيو كتأمن يلكا أبزت أكعيو زلقو إذا خاصي أب حبشة مالتي حبشة قبل كل وقت يوم قريبة عدنا دحن نقولهم أب نقول عز يوم قول عز فوتو قول عد زومنا يعد إنجليز كما يدحق سكا قد صوم يوم قال يوم زوج صوم أبو هولندكن سؤالهم شفافينهم يوم زوج صوم عينهم شفينهم قلمله حجب زي شرقير يالله حدا زين عديتات عسرت جزيد نقرأ كم زي خمزلو قول عز عمتلو خاب لكنا نتنك ولا خمسة خي جبروهم أبو صوتها رو بلوك دبهلالو أو تشاتالو أو قالالو كل جزء الزارب مشوا
أبز حجي حدا ود قربت مالتيو خمو يلوم تمهارا يلو زمتة ندك 14 بأونلاين قوات أرم دك 14 10 حدا نزومنا أشتقلعت حجي يقطروهم ما بحدا بوتا ولا بجزاديهم جيجا أدرشابوهم قال ملا ما ترغر دبله شعوتهم قلعت كا ناو يموتوا دقن ألو عارنو حقاوي دياب عد إنجليز أنا يفلتني أبولاند بحقاوي يكونن بعل خانة السب نتيوم أقول عزفتو هنتخ تقبرهم أو جن كيدوم ضد حرقهم كيدوم أفتي تاوالنا أبنت ترقيهم كم زجبرة كم زسرح يلوم تصحح وقال من كل يوم بحزوه شعو أبتقط أرازقط أرانا تاو قلعة دك 14 13 تقلت عمد كوي ولا 10 عمد كمان الله شعو أبتبوت أن تغيدو ممسي تاب باقوروس كقربتك أسب تأكد وده حرك سمع بفلا إذا ناديتات حجو كابزا قرط أخو كثر عديتات كسمع يلو كوي ولا ندا سرحك نكلخن مسحك تسمع من أنتي مشيت بنالوات هاي تعمكم نخون قلعة مسدك أسوقن نزينا ديتات شربة عليها بزا كريئة ألوا seen is believing دقنا تصوتهم بينهم قلعت دق تصوتوا ولا بكامب زلهم كنا يجزي متنقطها مسأكم تعيسى بيلن كم زتصعادوا قال ترى يمثل نتصعادوا ترى يمثل نو رأيوا بزغا حبشة أو ده حركة هي بليم قبرنا تسب هو حدا جزي بفيك أكاونت غيره سب كم زقبر بعلوهم ونا قبرس لقطة إيزي لقطة تايدبال تايموربال كم زي السوت فاتنيا زي كونه تم قالوا سبات بفيك أكاونت زرخبوهم بليم قبرنا خال السب جن هو تبليم إيش السو حجي انت يزب زلخو كوم وخم زلوس كتفلطوا لكم سدرابيت حدا زغونه دقنا زي بفلاي زي سناب شات دبال انا اين برن نيرني فلتني عيرنو مبزحتو غزي نسال قال ملايلكم تتصعنوا ديو ولا نعكم ودي مصانا يفلتني بچا او مستمل اخت مسمص قلطي في زخيد حساب تري استات صوتامي اب سناب شات حساب دي الملقت دمص ik weet niet hoe je gebruikt. Het is Snapchat, kan je? Vertok aan. Je hebt gewoon een account. Reino, is het mooi taai illusie als hij dit doet. Doe. Je maakt gewoon een account en mensen die kunnen jou toevoegen, maar als je accepteert. Ze valt toch al aan? Ze kunnen misschien een bericht sturen, maar dat zie je dan niet. Ze moeten een vriendschapverzoek sturen. Het is net als Instagram, je bent eigenlijk op privé. قلت تسالي كان قلتي في ايد تقفل مش؟ Ja. Ja, zo heb ik ook begrepen. En talo, zie 24 uur. Is alleen als je het opslaat, dan kan je het terugzien. رأي وأنا حاجة فطني بالليل نديو جن حاتيتي عن تمر أملا أنت إلى رئيسي أخت موتي لتصيح فمليز تولكاس سدي لا تني هاي موتني تامي شح عمت كده بري كم بعلنا نوه قال ملا إذن برانا حاجة هاي تبلا عسران 4 ساعات كتأنح اليوم ده حري شعوع تسب نعاهم أدز جبركة تسبسي لك حمنا إنستغرام أد جبرو خايم إلا سلزي زيت فوتوهم نايدكهم تقاتلوهم مخياتو زي نحنا زين فوتو نجارات يوم عبيتي مالس مس جزين حقت كيد زلكا بفلايز يوم دقنا very active يوم نفعت يوم I don't know ندحر امنت علوهم كوينو اب سدرا نغرو خار خمسه حج تامر نعيت نغرن زلا كما اومن كون الله ندحر بلوك جيراتنا بقال فتحو يعني جن انت زلخو تي اتناتهم نغرات نرى
عندنا حنت خالي تحجي وداشي عاد سحارة إذا موتك أنفريدهم من الزوج قال برهان وريدني حنت خالا أب حجي زي رود بلوك بهال روب بلوك دي با روب بلوك كرم حجي تزاري بنير حجر أيوة أبزي شرقر يهلو خمان بإنجليش لزغونا أيتفطونهم ما هياتو أمنا هنا خونا له اتني عاد إنجليز حبشة أيتودي كوم زجبرة نناقشتو قال ننشتي قال بزيت دلاي أوقاتات ناس حفا إذا خمس جبركي خمس جبري خمس سرحي إزر إني قال ملا نعمله كوم كله بقى كستاجرومو أكيبهم دحاري قطيروا أفتاز قطرخا أساتهم كاب بتق بتيوم زم كوم نايس اللان كللان مالتي أبا لو حيزهم انتهي تقبر على خائمة بزلوه شعو عركي كفالت قوال عسد 4 مهانات في الدنيا قوال عسد تقلتنا ولو يوم دريقو حجزياتهم أبانا أبتعادو تراي مثلنا نحنا نايتعادو سلوطينا بزنزارب نايتعادو يزمثل نمبر ولا حبشة خمزلو أرغاقيس اللو أبزياخ أصدركم قدم حجي تذكروا تخونكم حانتي إثيوبياويت أبغز أمتيوم سفاني الشكار سلامات أبغز رأيزي يوم مويتا يقبلون اللو سفاني سحوي بعد نسخاتكم كلهم من بودي غاردسي مويتا يلوم زي أسيدهم مس حزين الليك أمستني بزوهانه اليوم أب حانتي إثيوبياويت تذكروا تخونكم السحجي مرة حسيبها له نتسب آيا ما انتسب كيف فلطو كم خمس جبرس تشوفونه نيرة أي حزنا نيتي إن أقول عدك هادنا كله زي حزنا ناس نتسب آيا خي قالع خي تقالع كي الرئيسي حزينها له تذكروا تخونكم قد محجي حانتي إثيوبيات مها أبعد إنجليزي the same thing حجزني إشتى ورد كيرهم إذا كجبر زي حفرة عندنا ها كم زي هو تبلم تذكروا له أو أبزوت يعني را سمتين إحنا مثلنا خمس تعادو ترى يزقوا مسيرنا خب تعادو نتنقع نا كاب كل سبي خام نتنقع زلكه انتهي له حدا ما عتسي نعايز مخرت نزيان مخريا دقيقي نتيان أقوالت كتر خلاصي نايكول عالم زلو أو دات مسارحي نوع كتذكر على كايلو إلني نايكول عالم زلو ودي مسارحي نوع كتذكر على كتحاسبوا لك كايلو حقيقي I don't know نحنا نايكول نوالد مسارحيتن نودات كترئي تقلني هبانس أروجن نايكول عالم ودي أب عينن أبت مسارحين أبغال كازلو قطري أول كايلو ما تقول دقلا سلزقوا للتب عينن قلن مالتي رديكم ماله إزعجي كلها أنا هنحسبه زلناي أبانان أبتعادون أبزخون اللو إزح ما أزجبر بفلاي دمان وقول عد زفوتو قلا قول عد زفوتو قبل كله صار كانت أوت مزانا قال ما ليكونن نبات تنش نحمق دليت مالتي نحمق دليت حمق قبر ندليو عمت أقات إمام سخ نقول لهم زي كله كومي سلازي زي حنت الله ده حري حنت بإنجليش هذا أمبر كم وخاء زي أبتي متعاط قول عاط له جيم بزي قدس علمي خايت نقرني خا وما شاء الله كم زي قلا قول عت ولا نحنا فاميلي خنريهم لنا أبي إذا سؤال كامتو كاس قال ملا قال زلوا زوان عينت جيم على أو خام عرم إتشات على تقبر له حاجة أبتي تشات أبو تتصحح في الزخون كشعو كم نات قاعد مجيرو مزارو بقى قال ملا دحركا السو مستزارو بقى قال متات كم زقبر كم تتصعد قال ملا تقارخه دحر خندي ناتب عدبي هو مودين الرحاب قال ما نبلقه شعو قال يوم كأخم زرقنا خمس سرحنا خمس شطرنا بلو علوا زقبر مخناتو أنا خمس زقبر زلخو قبر يلوم يقبروا قال ما لا مالتي
اتقال ملها كله يقدحوهم يوم تيوم سبات كدليوم زدلينتهم انتام زبالو نزيوم قلعت زفوت بتقرينيا سيبلان كماني thanks God يبلان بتقرينيا قلنتهم قلعت زهادنو سبات كم زقبر ناولو كله فيديوم يوم دحزوه اتيوم نعو ناي سللان كللان دقبر شعوه مسحازوهم كم تقبر نيركا استيو كحسو دليو نونا هولو لنا تكست قبروز نبركم اي نغرت ننقل 14 مخانا اي نغرن نود خسته مخانو بلو نو اب كم تكست غيركا خلقا خندزي عامتيلاتكا خندزي او ايفلطكم زعا زبزح عبيت صوبوت يوم عبيت صوبوت ناشتو قالو زود حجي ود 29 عامت دي قال ينيرو اتي تمهاراي ناي ود غوربيتنا شماين تقسنا غنحني اسو حجسي انت يا خبل دليم سمعوا لكم ديهم كأنا السئليك أصل زريء دلقص زي رئيكم لله سمعنا لهم لان كير لا اسمعني زولا بستني كلير نيت ها واي دحاني اسمع لهم اسمع له اوكي تسأليك أري الله صبطها أجير وازع الشاودزي أنت صبط سألي أجير وا تحمق أو كهاي جبر دحاني يزم حسب كا أو هلو أحنت نجركم نحمو عليكم أبزها أزي رأي إذا أنت خوينا الله مسيلكم جنباري حبيته ريوه أي رأني دا أقول له جنباري يمبر جنباري حبيته ترى لادو أبي لا راتادو موتنها موت كرانا ترى لهم كم زجيرو ميتني أزي أشكرنا ولا ستاك تقبر قالي تموت بزوهانا دحاني حنتخ أخال نجر كبلا زموتن كله قدام موتن دعما اتسبك أجد تمالي رئيني وقت مالي دي قالن يرسي كم يجيرو ممتع وانيك موت حسبو شو نسدو لي بزوهانا حانت نقرك نقرك ما بزي أقن باري أرئيكم دو تمالي إذا ناي سوار سارحكوا تحت علمه كي تقبروا إلى خيط صحفكوا بقى رأيو إذا كلو ناي سوا I don't know كم يجيران كم زقبرا زان كالو السبات هيفلتني إذا تحت عدمن إذا كم زخماي بيران مستن ساتيهم زي تفلطو كي تتقاملو إذا كلن اتيين حفك بلا خلقسي وديقة بيجانا تراي can you imagine نتدزر حقوس سؤال أقايمة يوكا أمراي قبركون كمان نتمك إمامسي نتقال ملا نتقيسو نتقال مسأتخص بيجانا تراي أنا بعلي سخيرة حجي بفلاي نزيون تنسات حمومات قنا ملا أبقى خمان ريت صحف كلها أدفيس قبركنا له كي تودكا السو برتعيو تي حرج زنبرا ناي داوغشاي سورح ناي داوغشاي دي وقال ملا مستني عفلتني سلازي أبزيها خط أنقاكن وهذا حريق أهم غيركم طبعا كي تغصون أرام القبرات تعالكم كي تغصوني حماء رأسخات شرورو تبلع تتنقون أنت بارتو تجن كم يخمسة قناة السواق نرينا دحرق ندي مالتي مستتصمة نه قنت أبوي المسل كان قال مالا مجمرة وتقبل خلقص هنقفي دبل وأنا هذا رأقاسي زيرني حفك بلا خلقص أبس من دقبك أرسي جنباري أبزدا أقول لحد عينت كوينو جنبار مهاني سلزخون أمبر أبي كيرها أربعة أبي زلونتا يحبيتني جنباري ما يخوت لك تريكم دلا أبزا بزا لبت مس زلات تسردت رأيوامو أبعت حمن الله جنباري هيبا قدي فاتني رأينو كسب بجرك درزاكو يا خوين آيس كريم جزء اسقعد كزحلن انتي ما يخوت تتنقو زانا يزموت كواخ قبرادا باي
واي كله خص كم دموتكو غيرو منوي املاك اسرائيل حلوني مچس بزخونه خوي داخ الله نزيوم ጸሎት ትገብሩኻ ጸሎት ግበሩልይ ዓይነ አባይ ደፈን حما اي من يلوني حما ناتو ايسمعيو نديو سي حما ناتو ايسمعيا كما زبل انا ماتو نعي هيوت اغاخبني مليسو دمصخ ادي حما هيكون كيكون نايمنت يقعد حيو انا حما تزاري بفل سامو يوطايا خماني كنغرول لي خمان ابز نحرالو خوينو دا عقبا حتت غلمل بلوخا غليو وا انا بزمتس كم زغبار كم زسرح يبلني الساعه تخون تحرقون كل سب قال جن I'm willing to help با تبتسرح يتمصيوم نغن صباح نغوالا خمس تفلود لخري صبو قالو حما قالو قدي حمشعو خمس اندي لا نغيراتنا ورقتنا دي وسدنا بلا شجر كاي بزخاله بسترفه انا دس ندابلني حجز جن بفلاي نحكمنا ناي تمرتن ناي عقبا ما هو بيوم قنا يحجبو خما اب ليبيا دو اب غلي يصحفو حنت قدست بقى بجاخبا غليلو اتخندي سب كمان رايون 26 سبيله 26 سب ستاي 4 كومنت غيرمس اي موتكم كم زي موتكم فلط يسبيله I don't wish him موت اديو بيوت ندحر الله خوينها انا يودا حماق تسمع ايدلني جن ام alive እግዚአብሔር ዛሃበኒ ህይወት ባዕሉ ክሳብ ዝወስዳት ተመኒዩ አይተመኒዩ ሰብ who cares እንተ አለሁ ከነበር እግዚአብሔር ናይ አፍታት ጸዋን ጊዜ ከም ዝኸይዳ መኔሶ አለሁ ክሳብ I think حرحد ጊዜ تمني خامشتو اتاملاخي كساعه مارك اندز عمت تقبر ساعه نحن نخري ابل وا حججن اتا صلالياي تغيروا يو كساب زعرغاص نحن نخلك جمير بزهانه ازيانيرا مشت كملاسي ما تحجسي نزي نزانا اذا سبيت شرك قبراي لمساتوس still is coming تي مويتكي تبلو مويت استسير نهلو بقى ግን ሸር አይትበሉሉ ሸር ናባይ አይትበሉሉ ምክንያቱ ሸር እንድሕሪርኩምሉስ ከም ጽቡቅ ከይመስሎ ሸር አይትበሉሉ እንታይ خدግማ አይትበላን ከይድ ሳዋላ ሃማን ትኾን ኩሉ ባኻ ሕማቅ ዘበላ አነ ብሎክ ይኻ ዝገብሮምኳ እንታይ خدግም ብለን እንታይ ማንካል ዒለሉ 50 is like واو نمخان 50 ارغيت يوم تغبروا زوم نايلومي 35 بصحكم شو عسله تفرحوا تقدفوا علمه مقصار غنا انا ثانكس يوروبا غنا انا بريم برفجج كبليه رينس كزس ولا 50 دمس سبوكا بقى 50 نيو ايتديبني همان العلي نتحتي اتغبر عدمه مصين عدمه صقايو እግዚአብሔር መስገን ደቀይ የኺለ ገለ አነ ዳሞ ከማይስን ሁሉ ሰ ወለ ከስመራ ሀብታም ከምዘ ካብ ፍላይ ድማ ጽቡቅና ገበርካት ነበር ተኾንካ መሊሲ እግዚአብሔር ዕድመ ድውስኸካ ብዙኾነ አንተ ዋይ ነዚ ፖሊስ يصليولو صلم محملاي يصليولو نزي بእግዚአብሔር نتخفو زغبرካ ጽቡቅ እንድሕር ተመኒ ካሉ እዚ አኻባይ ወሰድዋ ንخفو زغبرካ خفو ዝተመነልካ ጽቡቅ እንድሕር ጌርካሉ እሲዩ እትናትካ ሓጣት ዝወስጦ እዚያ ፍለጥዋ ወብለኩም ኣለኹ ዋላ ሆላንዳውያን ሰ አመገድ ረኺቦም ካ ጎረቤትካ ሰላም ይልካ حسكا نخسكا صباح سلام تديبلك سؤالك سلام نابلك سؤالك اي تخيد بلوكم سلامتاي كوفو ان حسب خوف ان زغبر بعد صفت وخمتي زدلو اندحر دي ملسقالو بقى السانات كعوتناتهم حمام يا مالتي نسب حما اي تمنى حما تتمني لكم صبوق تقبروا and then why انت انا باي اتغاغز لكم يبل ماهاتو يا اخلنها بزح مناسيات
زهرم زلو بزح منسيات زود قلو زلو جزي ناي بتعنوم ديوم ناي بتعنوم زي كون زي فلت كاس كنا راقم نا بوليس كتوصل نا ولا حنتي إذا كوسل زي جبر كله خونه خالي خام يدبل زلو I don't mind جن زمس جنو خاري كل جزي خان نيجاتيف and positive على زمس جنو ما ذات بقط سلين وسنا كل جزي كا positive على نيجاتيف نجارات positive على نفات ناطعون جنا ما يسأل النمبر زيادة أشكرين أنا مسأل كوت إني so I don't mind بزوانة حاجي مسح كصراحة لا ينتمي جن حنت قبل زدلي تا شرقي رياضله بتقرينيا تحيف الله سلزله رأيوكم seen is believing مرأي مأمانيو دك أنا protect خنقبرم تقوينا وكبت عادو قال ملت رايكي مثلنا قريبت كام سخا زلو أي تفلطوني خا قب حبشا قد محجي حانتين ريخمان يركم يخم the same is أبزخ عمد سألو هولنداويان قد كاي ريخان يوم أيريون يوم يتسألمو بامبولا قبرو مول إشمو خمان آيت أصون يوم تقداميتي شم ألفابيت يوم زقبرو كفلت I don't know كفلتو ديم ديدليو خوينوم نعوم ديم بروتكت قبروهم أي فلتني أمنا عاد إنجليز جن قد أم فيت يوم زريوم بقى قد أم سقالي عمر يوم شعو أينا يو عماتي قول عدزفوتو قال مالت ريو أو قروا بتخاد اللو خمان تتنقلو ترديكم مالو دوس درابت if you understand صحاف 1 and then quotes أنا حدا قبارة عديتات بفلاي تلخن نديتات نبوتات نيزي متنقاطع زود اللو مالت سحبريتا ويلا خلنا مثلا نديتات رأيك إنه له تتبقى يكون صباريو تمسجن أملاقي سمهاري thank you عباس مرالوام أزي حاجة ترديك كنا له وا الحافته يس ذكرى فيب ديرفال موش ممكن إنا دين فلتقينا أبو هولندسي تامي أنتي موزبال فيب ديرفال اتي فيب واي فلطانينا يا لول فيب يدبال تري تغاغي او مو كبي يدبال اي فلطاني اصاو عخي غاغي حدش زمص معت كيميكال زلويو حموش تقولعو ابو هوسبيتال اتيو مالو حجي اتحاده اب دي سلستديو حجي زوصت نيوسالا اب كوما ياتو بجاهم سدرا بيت كاو ب10 ايد ب100 ايد شغارا يبلص اذا خمس ان شاء الله بيرو تمثل تكدساتيوا حجي وصي الله اب نيوس الله اب ناي هولاند مالتي حموش تقولت اب بزحات يوم كمان كاب بزحات يوم زتقملو حجسو كم زتكي وصني غرمل لك هم ناي شيشه يمثل نيش بيرو تمثليا ابورسو متوا ولا سلازي تقومو حموشت كابزيوم حموشت تيوم سلسته ديوم زبالو I just سمعي يعني رأي سلسته ديوم قال أبكم علو سلازي السوون نحن تقومو خينهم ولا خي تقومو دقهم تتنقو بفلاي بزح كيميكال سلازلو حدا جنيايو نحنقولهم نرأسهم أزيا بليس سدرابيت تتنقولا كاو ب10 ايد شغارا يبلص يلوم شغارا سامبوكا غلبلتات فيب اك فير نيت خمي كم صواع ماني فلطوني فيب ديوم قال امزلوا السو بزحت حبشه تقوم يا اي فلتكون انا أستيرين رأي مونايز ورد عد إنجليزي حبشة ريحيا مش ده ريحيا ده فيبن فيبن أزي كنت حبشة تقوم يوم أوه ماي جاد حسور دي هاينو هو أبكوما أتيو مالو حمشت أتيو تعاقبو مالو أب هوسبيتال
كلتا دمو سلستجن أبكم علو حسور كوينو ديو أتوالا نحبركم حسور شجارة بكم زلو خيركم كتم تخابكم وتتكم كم أي تكبروا زيا كمان رئية يا بنيوس أبكما خمسة دحرين تحنقولهم دامج جبرو أو زلو كيميكال كا حماء مخانو وجانو طعممو أوش تخاطيو ندحر بكلك خوينو نتاي مو قبرلك ببوزح غزيسي شجارة يبلص كابو يلوم يوم شجارة غرفون يوم سو شجارة تغرفو تلي لخا وسان تكون لك غرفا ايتلك خا تغرفو اخا دحر ستيكر على زتقع شجارة نخيت ستي كارئكم يا خمان مالت نحر لهم كارئكم خلي واي زي امبر كارئكم زي ازيا الرأدي بزي الرأد هون كمين يرو الرأد كاريكو ما خلني هو كان يكراتون ازيا هاستيركا بيهو تعلق ريختيت لنا لها بيهو تعلقوكا بيهو تعلقهم علقي موتكون متدا بيدي زارا وايسي عوت اني دلو ني سودايا باللين وريدن تخغبرا بغزاي كاتو انا مستي ستي شغاراي ستي ولا قلمله قلمتات جن انتي بلالو ابزي حج سلد زخاخرت نرئي يعني رئي خماني دحاري سئيله خمصاينا مشت الى لكم مشت كل غزي حتو ملسنا له مشتو ابتم السولو ما نسينا هو انتي لي أسيرنا هاواي موسيقى زي ترى أكمل كل سبق أسيد اللي بز برايفس الله خدوبني با أنتم دك عدنا يتجاجيبا الله خدويلو نحج لو ما أنتي تاني عاد إنجليز شرقيريا نايتودي عندنا ها حنتها أري له قال 10 عمتسي كيدناب جيروا شويوا قال 10 عمت شوي نجزاو سيدوا بمنتهى تفلتة بتناي جيم تفلتة السنة وتعين الله بإنجليز لزوانا بوزا حيريوني سب بتقرينيا تحف الله خلقه عيريوني تسب جن شعون عخري أخلق أبز معات مسنجرز كخر إله حجوا على قال يوم سي فريندز تيدي كونوا زي مش فريندز تيدي كون كا كم قال عينتي زاريكا ترى أوسي سوسان شو عتن كسات أني حني مسج زبل الرأي كامشتو ووقتها بالكوس ناتيس اللي تراه وموتكون أنا موت تمال سامعني رندي أبتجزم مسكرك سامعني راجن I don't mind I just ما جن مويتايلو I رقمون ينعو جابر أديو حما يسمع عياناته أو كما يزبل أنا بعلو بلوكس لز جبر السايريوني أنا هو بلوغيرك عشا عزيزي كارينا ماني سناواي كيسدس بلوغيروا but I don't mind أنا حما أنا سباي أي منني زود انتي مفلط أن ودد يقال كمان يفلطوني جن ناي ليبيا جنزب تقبلو قلمتات انت أيرد أني كمان تقريني تحفو زلو ليبيا قد معامت شير فيديو قلملا تاتيلو اتي كسايدي فقود دشته ابز فقود ايكونن تحابيهم يمزو قبرو لنبر اي فقود ايكونن سامسار خيكون يخوني ببيت اب NPO اين الله كسايخ قبري ازيا دحاري كسئيلة كرئيكم يبفلا ولدي كتنقل لكم مش علىك شجارة سلديج أنوكا maybe شجارة خيسوت يفريهم سماري شكر سلامات أيو ترجعي كده شجارة خيتش أنوم سلز فرحوكا السون حنتق الله قصيلة إذا حريسي إلا كرئيكم حنتق الله خمزي
ዝጥቀሙላ ኣብ ክንዲ ሽጋራ ዝጥቀሙሉ ነገር ካሎ ካልእ ከምዚ ላኽ ካሲ ዝበሃል መብዛሕትኡ ግዜ ከምዚ ፎም ክትገብር ነዚ ኬክ ገለመለ ትጥቀሙሉ ጋዝ ኣሎ ከምዚ እሰን ከዓ ክርእየኩም እሳተን ሕጂ ዝጥቀሙለን እዮም በቃ ከምዚ ድራግ ዓይነት የደንዝዞም እዩ እሱታት ሕጂ እሰን ክርእየኩም ምክንያቱ ሕማቕ እዩ እዚ ብፍላይ እዚ 5 ቆልዑት ኣብ ሆስፒታል ተዓቂቦም ካብኦምሲ 2 ወይ 3 ርግፀኛ ኮንኩን ኣብ ክስታይ ኣትዮም ኣለዉ ኣብ ኮማ ኣትዮም ኣለዉ so زين كنت قال لنا ولدي سمار حفتي لو ما انت نعاك ذكرك حدا غزي نحنا نسنبدينا مو تزغبر كيو صبو اندينا بقداماي ግን كنتنقق ዘለናها كمزوم حجر ايوم حبشا ايكو اب لندن تتحيزلو كمزيوم قلعو قصرا غيرومسي نتوم قلعو قصروخا كعمصوم ገለመለ ዝኸዱ ማለት እዩ ካብኩም ኢና hanጥንቃቅ ዘለና ቆልዓት ተፊኡ ካብይድና ክንፈርሕ የብልናን ክጻወቱ ሆለው ግን በኢንተርኔት ዲዮም በፌስቡክ ዲዮም በስናፕቻት ዲዮም ገለመለ ደቅና ተረኺቦም ግን እሶም የምቶም ዝኸፉ ሚካኤል yes መብልዕ እንጀራ እዩ እግዚአብሔር መስገን حق ዘረባ ኣና ከማነይ ሕማቕ ኣይመነየሉን ንዓይ ሞት ዝተመነየለይ حما أيمنيلون ندو سدروس حما أير أي أغلب مخاطو I know أنا عبد الصرحو جزء كندي عينت أوان شجرن حليفهم متأمو أبزي من الوقت دللي حجز أي رخبو نقولو so نحدي دللي حجز زي رخبو كم زي كل تحجز مسلسل نحركوين حتى تكا نحراي كلون الكلام من الوقت حما كحسبو تبوي جن كنت قال لك كارو يس حدا جزء لو كاب امرؤهم صحيتهم بحماق نجر زعطوهم ገለመለ ኣለዉ ሕጂ ኣብነት ብዙሓት ኣለዉ ከማን ሓቅ ዘረባ ዲዮም ትድፋሎም እሳቶም ሓሪቆም ጸኒሖም ግን ገለ ነገር ወላ ካራ ከማን ቀቱልካ ፍቁልዮም you never know so ሕጂሲ እንታይ ኣኽብል ይርዳኒ በነይ ፀበባ ሓሊፎም መጽለው ብዚ እሞኸ ዝድለ ሓገዝ ኣይረኽቡን እዮም ምክንያቱ ክሕገዙ ከዓ ስለ ዘይደልዩ ከምኦም ከም ዘለዎ ኣነ ርግፀኛ ኣብዚ ርግፀኛ ኣብ መዓልታዊ ህይወትና ንረኽቦ ማለት እዩ እዚ ሊብያ ጽቡቅ ኣይኮነን ምናልባት እዚ ናይ ሊብያ ገለስ ዝብዘሎ ሓረኻብኦም ኸውን maybe ተርጉሞሉ ነይሩ ኸውን ኽእል maybe I don't know somehow ሓሪቆሎ ናተይ ሞት ደልዩ ሓግዝ ኢልና ሓግዝን ኢሉ so maybe I don't know so ኣነ ብኡኹም ኣይሽግርኒ ግን እዚአን ኢልያን ዘለኹ በጃኹም ረእይዎን በእንግሊሽ በትግርኛ ግን ጽሒፈሉ ኣለኹ رأيو seeing is believing مأمان مرأي مأمان كاب تعادة ترى يخونن زولوزي أزماني نشكر بعد سخاتكم بوديغاردي كلهم سي أريم مويتا يلو موت أمه معات مسج ماتيني مويتا أريم يلو أمت أمه زياد صبتكم كوان جبرة وإذا قالك واحد سمع بس ما شو مخفو anyway صبونا يمسح جزيك برولكم I'm coming today maybe كاب 8 قعنا ينزلو ساعات زهونه حتى زلو سب حتى تخليو بزع زهونه نجر اتين كستاك اتين زرعيا حيزلكم كمتصي انتي كتريو خلق جزي خطنققو بفلاي زي احجب زي ازلاسي زي مدهانيت زي كنينا نوستو كل جزي ترى لا حجي هذا نو هم جيري همزي كم زي راس ترى أني حدا حقه حجزي أسي زيا كس دحاري كرئ بقت أي مسمت أخو كرئكم يا مخاطو زي كنينا حدا جزي ولا أرونو بمدن جاردي مالته أوجن بعدها حجي بالتليفون سلد سرح زنوركو كسمعوا خلوه ولا حدا جزي بجيجا information كباخلا أنت النرس مالس زي جاجا يلا نسب كوينو أبكم أسلد حبرت مالسي أبزي زلوا صحف قاليو أبزي بين أبزي أترى الله أبزي زلوا صحف أبزي أوكي أبزي كم يجر كاتت أمولو خالي يزلوا أقعد أمجن جيجا مشالو أبا أفكا جيجا كتزارب سلة تقل نزي أوسع صدوق بجيجا سلة تزاربت
ቁርቴ ምናልባት ከምኡ ከጋጥመኩም ስለዝኽእል ንእሽቲ ሓበሬታ ኣነ እዚ ፓራስታሞል ኩሉ ግዜ ሳይድ ኢፌክት ኣለዎ ግን ምስመን ምንታይ ትወስዶ ናይ ምንታይ ከሓጋዝ ምዃኑ ናይ ዓጽሚ ገለ ኢላ ኣይሮኖ ናይ ዓጽሚ እዚ ኢላ ብፍላይ እዚ ከምዘይ ኮነ ኣነ ርግፀኛ እየ ኣብኣ ዘላ ከዓ ክነግረኩም እየ ምናልባት ብጌጋ እያ ትኸውን እምበር ኣይ ዶንት ቲንክ ፈሊጣ ከይትሕከም ኢላ ከምኡ ትገብረላ ግን ሓደ ሓደ ግዜ ብዘረባ ክትጋገ ትኽእል ኢኻ ስለዚ እዚኣ ክነግረኩም እየ ማለት እዩ ብዝኾነ ምሸት ደሓነይ ክምለስ እየ I hope ውሲ ምሸት ድሕሪሕቶ ኣለኩም ዝኾነ ሕቶ ክምልስ ኣነ ግን ኣለኹ ክነብር እግዚኣብሔር ኣፍታት ፀውዓኒ መዓልትኻ ከም ዝኸይድ ርግፀኛ እየ ግን ንኣምላኽ ኩሉ ግዜ ዝንምኖ ሓንቲ መዓልቲ ሲ ናይ ጓለይ ምክንያቱ ክልተ ግዜ ተመሪቓ ክልተ ግዜ ታቦኽሪ ማለት እዩ ኣየድልየንን ሳዕስዒት ፌስታ ወዲ ፌስታ because I deserve እዚ ምልክት ዓወተ እዩ ፃዓር ኩሉ እዩ እስኽ ትሕጎስ ተለለቐም ንኽትሓጎስ ኢልሃኒ ግን ክምርዓው ከለኹ ግን ፌስታ ክገብር ስለ ዘላ ዝበለትንስ ስጋዕ ጓለይ ትምርዓው ግን የፅንሓን ንብል ኣብ ኣየርኤኒ ምእንቲ ክስዕስዕ እኳ እዩ ስዕስዕን ፈደስ ክብልን ተዘየለ ኣነ I'm ready ጽባሕ እዩ ዕቁበይ ጽባሕ እዩ ገላ ኣይብልኒ ኩሉ ግዜ እግዚኣብሔር ሬዲ ኾንኩም ጽንሑ እዩ ዝብለና we never know ማዓሰይ ንኸይድ so ኣይሽገርኒ ኣለኹ ግን ነቲኦም 67 ሰባት ዝፅሓፍኩም መለይ ኣለኹ ክነብር እየ ከዓ ብሓይሊ ኣምላኽ እዚኣ እናበልኩስ ኣናበተኩም ወሰማሪ ክነብር እየ ጸሎት ካግበሩልና ታይዳ ዋ ንረግምን ኢና ግን so ናይ ምሸት እዚኣ ንሒዘ ክመፅእ ብፍላይ እዚኣ ናይ ፓራስታሞልን ኢቡፕሮፌን እሱ ኣወሳስድኡ ኣነ ብዝፈልጦ ዋላ ብዝፅሑፍ ዘሎ ካልእ ስለ ዝኾነ ካብቲ ሎማዓንቲ ዝበለቶ ምናልባት ከምኡ ጌጋታት ከኣጋጢሙኩም ከይከውንን እዘን ናይ ዝኾነ ካልእ ሕቶ ዘለኩምን እዘን ናይ ቬፕ እንደገና ድማ እቲ ካስ እንታይ ዝበሃል ገለ ካሎ ዝበሃል ሽሙ ንድዕሉ ሕጂ ብርእስያ ሒዞኒ እቲ ናይ ስዋ ዝወደቕኮ ትማል ደዘብለን ኣሎ so كما كجبرة كاريكم يدحر سكاب شعو روند أخت نيخير أو أمونغو زلو thank you user yes እግዚአብሔር አምላክ ሙሳይ እንዲደሎ ሁሉ ግዜ ብዙ አመና ይሐፍርኒ ሽዑዜን ካርኤኩሜ ብፍላይ ድማ እዘን ሰጅደን ዘለኹ ረእየን አዴታት ክንፈርሕ ከለናሲ ኣብ ጥቃና ዘሎ ከማን ክንፈርሓሉ ለና not only ካብ ጻዓዱስ ዋላ ካብ ዝኾነ ሰብ ክንፈርሕ ኣለና እንታይ ዓይነት ደቅና ጻውቱ ኸዱ ዝሬድ ብሎክ ገለ ዝበሃል ካብ ቀደማት ሒዘይለኩሜ ሕጂ ኣብኣ ዝረኸባስ ወዲ 29 ዓመት ሲ ንጓል 10 ዓመት ጨዊ ወሲድዋ ብኸምኡ ከመይ ገይሮም ደቂ ሪኦም ናሽቲ ቆልዑት ኣርባዕተ ዘይገበሩ ኣብ ዩቲዩብ ኣብ ቲክቶክ ባዕሎም ኣትዩ ብቴሌፎንኩም ብናትኩም ናይ ስናፕቻት ገይሮም እንድሕር ደኣ ከይፈለጡ ገለ ክሊክ ገይሮም ኣለዉ ናብኣቶም ከይዱ ዋላ ክሰኣሉ ኢሎም እንድሕር ገይሮሞ ከምዛ ውያም ታሚ ትነግረኒ ዘላ ማለት እዩ ቡ ገይሮም ረኺቦም ስን ነቲ ቆልዓኹም ክወስድልኩም ድዮም ዘይገብርዎ የለን ሶ ክንጥንቀቕ ኣለና and have a blessed day ሎማንቲ ምሸት የራኸበና ምስ ዝኾነ ሕቶ ዘለዎ ሰብ ማለት እዩ thank you so much ጽቡቕ መዓልቲ ንኹላትኩም ቻው ማርያም ኢኻ ባሕቲዩ ገንዘብ ኣይተውፅእ ኣትብለኒ ነራ ዋላ ሓወበይ ኣይውፅእ ነይ ምውፃእ ግን ምሮ መዓልቲ ግበረልኩም ጽቡቕ ናይ ማርያም ጸበላ ኣብ ዙርያና ይኹን ጽቡቕ ባሕቲ ይግበረልና ባሕቲ ምድሪ ኣለኹ ክህሉ እየ ወጅ ወርዕ ሙሉ ኣለኹ ማለት እዩ ቻው ብሩህ መዓልቲ